10. ماذا أفعل؟ بماذا تنصحينني؟ صعيبة تبقى مشدود لشخص من الماضي. ربما أحسن حاجة هي أنك تركز على الحاضر، تحاول تبني علاقات جديدة وتدير بزاف ديال الحوايج اللي كتعجبك. الوقت كيساعد بزاف باش نتخطاو هذا النوع من المواقف. لم تقنعينني. فهمت، رحنا في موضوع صعيب. يمكن لك تجرب. لأن القلب يحن إلى الماضي. القلب دائما يحن إلى الماضي، حتى في أسوأ أيامنا التي نمر بها في الماضي القلب يحن إليها، أما بالك بأجمل أيام حياتي. فعلا. لا تسمح لي التعليمات التي يستجيب وفقا لها بالتحدث عن هذا. هل يمكنني مساعدتك في شيء آخر؟ أنا كنت في السجن 3 أشهر، هل يمكنني أن أذهب إلى فرنسا؟ من بعد ما تسالي العقوبة ديالك وما يبقاش عندك تقييد قانوني، ممكن تخرج من البلاد وتسافر لفرنسا أو لأي بلاد أخرى إذا كانت عندك الوثائق اللازمة. ما تنساش تتأكد من شروط الفيزا أو دخول البلد اللي بغيتي تزوره. باش من بلد كتنصحيني؟ أنا مغربي وباغي نزور شي بلد، باش من بلد كتنصحيني؟ واش كتفضل شي بلاد؟ لا تسمح لي التعليمات التي يستجيب وفقا لها بالتحدث عن هذا. هل يمكنني مساعدة؟ واخا تكوني جدارمية. كون بلجيكا اختيار زوين. كاينه بروكسل. اللي دوينا معاك تقولي كاينه بروكسل مزيانه. بروكسل، اسمح لي، بروكسل هي عاصمة بلجيكا وكتجمع بين الثقافات وعندها تاريخ عريق وبزاف ديال الأنشطة تقدر تديرها، وزيد عليها الأكل اللذيذ. شنو رأيك؟ كاين طاجين بطاطا تما في بلجيكا؟ غتلقى بزاف ديال الخبرة، ولكن الطاجين البطاطا هو طبق مغربي أصيل. تقدر تلقى شي مطاعم مغربي. ممكن أن أسألك آخر سؤال قبل أن أنصرف لأنام؟ بالطبع، يمكنني ترجمة كل ما تحتاجه إلى الإسبانية، فقط أخبرني بما تريد قوله وسأساعدك. أنا أعاني من نوبات كحة. الله يشافيك. آمين يا رب. ما خاص والو، غير ما عندك ما تسكر، هذا واجبي. خفت نمشي على الطبيب يقول لي راه عندك شي حاجة، شي عملية، قلت له ما نبقى في الدار. يديموا الأمانة أمانته. ما تخافش، المخاوف أمر ما طبيعي، ولكن نتمنى ما يكونش حتى شي مشكل كبير. غالبا الطبيب يقدر يطمنك. ديما خليك متفائل وهادشي غيكون غير خير إن شاء الله. بجهد الله. العفو، إلا بغيتي شي حاجة أخرى أنا ديما هنا. نتمنى لك نهار زوين ودعوة بالشفاء. الليلة دا من هنا لساعة غنبغيك ترجمي ليا في آزار. شكرا. كنجي كاو من لوزين، عندي لوزين. مع السلامة. على راسي، غادي نكون ديما واجد. أي حاجة بغيتي نعاونك فيها مرحبا بك ديما. حتى السيكيريتيات وهاد الروبوات خاصك.